شوف هسه ايش كاتب لي سؤال: لماذا قالوا عن الامام علي بانه قسيم الجنة والنار؟ شوف هذا كاتب لي: ليش النمل والحشرات لهن اهمية كبيرة بالحياه؟ شوفوا حتى هذا صغير كاتب لي: ليش الدجاجة عندها جناح وما تطير؟ لك اسئلة خاصة فيها ماكو. شوف هذا كاتب لي: من هو الفيلسوف اللي كان تلميذا لسقراط؟ كم وزن الكره الارضية؟ ليش فوق مرقد الامام علي عليه السلام ماكو رايه؟ علاو، ممكن تسوي سلسلة بقناتك عن النجاح؟ النبي ادم من نزل على الارض بيا بلد نزل؟ مشكلتي الموبايل ماخذ وقتي هواية ويلهيني عن دراستي. ليش من نشغل الطباخ تطلع النار لونها ازرق؟ تلاحظون غيرتكم بعد ما كنت اعاني منكم من اقول لكم اسالوني اسئلة غريبة او راح اسوي لكم حلقة بيها معلومات، فكنتوا دائما تكتبوا لي: ايش قد عمرك؟ انت وين بيتكم؟ هسه لا، صارت بالعكس. نشرت story على انستغرام كتبت لكم بيه اسالوني الي اسئلة مال 10 مليون، ومثل ما قاعد تشوفون.